اذا السلام عليكم الاخوان، بغيت نتكلم غير على واحد جوج نقيطات بالزربه. وقبل كل شيء، راه داك المساعدة والدعم اللي طلبنا، دعم الثورة والثوار او دعم المجهود الحري، بنادم ما كيفهمش، لان بنادم بعيد على الثورة وبعيد على قاموس الثوار. بنادم مسكين مكلخين واغبى، وهو جهال، وهو تلفوا ليه الشرق مع الغرب على ايام. ولكن النداء هو ما زال قائم الى الضمائر الحية من المغاربة والمغربيات، surtout المقيمين بالخارج، لان دوك المقيمين بالداخل ما كان واخا يبغيو يساعدوا جيرهم، دوك كيديروا معايا عمليات ميدانيه. فالنداء زعما المساعدات المادية هي راه ضروري تجي من المغاربة الخارج. لان علاش كنتكلموا؟ ها هما دايرين حمله في مدينة الرباط ومدينة سلا، زنقه بزنقه، زنقه دار دار، بيت بيت، كيدوروا حيط بحيط، قلبوا على الحركة التقدمية المغربية مسحوها، قلبوا على الاسم ديال جيروم مسحوه. شكون اللي كيدير هذا الشيء؟ ماشي المقدم باوامر من القايد ولا الشيوخه والبشوات؟ شكون اللي كيدير هذه الخدمة هذه؟ كيديروها المغاربه. المغاربة ما لقاو ما يدار، شو كيقلبوا على جيروم في الحيط يمسحوها. المغاربة ما لقاو ما يدار، المغاربة ما فاهمينش حتى شنو هي الحركة التقدمية المغربيه، غيمشيو يمسحوها. اذا المسؤول الاول هي المخابرات المغربيه، وهادشي كيبين ان جيروم ضاركم وضاربكم في عمق الاعماق ديالكم. Será que errou de caminho, amore? Não, Será? Não. É o. Ah, beleza. Ah, sim, tá certo. É que eu vi o ponte daquele lado e falei, uai. Aquele redor é longe. عفوا، قلت لك à part العقلاء من المغاربه، الاغلبية ما والعقلاء والغير عقلاء، ما كاينش اللي غيمشي يقرب لسميت جيروم يمسحها في شي حيط واضح. ما كاينش اللي غيقرب من الحركة التقدمية المغربية وغيمسحها في شي حيط، ما كاينش، ça n'existe pas. Alors المخابرات المغربيه، فقلت لك واحد النهار كانت اتصلت بيا واحد الشابة مغربية مسكينه في واحد الوقت، كانت قالت لي بغيت نصيفط لك شي مساعده، طق طق، عطيتها les contacts. من بعد قالت لي دريس سمح لي، انا غنمسح النمرة ديالك والمساعدة ما بقيتش قادرة نصيفطها نظرا لقوه اكبر مني. قلت لها صافي، على راحتك على راحتك، ما تعاوديش كاع تهضري معايا، انا اتفهم. فانا اجدد النداء للمغاربة في الخارج. وصاحبي درت البث الاول وقلتها ربما فيه ساعه، قلت الناس ما شافوهاش. درت الفيديو الثاني شافتو 20,000 ديال الناس حول ربما مات الملك، ومن 20,000 ديال الناس اعتقد دخلت واحد 15 اورو، وواحد المغربي في كندا هما اللي تحركوا. ديك 15 اورو صيفطاتها واحد السيده، يعني genre شكرا، اللي ما كيبغيش كاع يبين المعلومات، يمكن له صيفط لك super thanks عبر البث ولا عبر التعاليق اللي كيشريها بالفلوس. هذيك راه واخا اليوتيوب كيدي فيها واحد النسبه، ما كيدعمنيش انا، كيدعم العمليات وكيدعم الثورة وكيدعم الحرية عباد الله، واضح. اما انا ما عندي ما ندير بالمساعده ديالك، وما عمرو كان عندي ما ندير بها à la base. هادشي راه كيصعر اصاحبي، لان بنادم وما كيفهمش ما كيفهمش. وفي الاخر من كتحرر شي دولة كيجي يقول لك اعطيني الحقوق والحريات، نعطيك الزفت. بحال اللي قالت لك الجزائر غنعطيك الخرا فيما يتعلق بديك الاراضي اللي جالسين كتريكلاميو فيها في الجزائر تحت شعار، راه كنقولها لكم دائما، ولا حرر شي حاجة كيديها، واضح. بحال خرج لنا واحد الحمار من المانيا ديال مو شبعان مخدرات، وانا راه كنعرف الاثار الجانبية ديال المخدرات على عباد الله. قال لك هاد الجمهوريين هادو عقلية وحده، كون قراو كاملين الانثروبولوجيا ديال المغرب. دير امك الكلب، انثروبولوجيا ديال المغرب ولا ديال المغاربة غتجي توريها لي انت؟ دير امك كلك مفرفر لك العقل. انت نتحداك انك ما كتكملش ال pasta base، واللي كيكمل ال pasta base راه منها البوفه، ولا منها ماشي كاع حتى البوفه، غا هذيك في 9 شهور طيب لامك العقل، تصيفطك للكراك. ها عندك صحابك غدوز عليا انا انك كتكمي الجوانات، وانت كتكمي الجوانات قتلوا لامك les cellules ديال الدماغ كاملين، وجاي كتنضر على جيروم رغم انك ما كتكميش الجوانات. واش ديك الحكة اللي كتبقى تحك في راسك وكذا وكذا وكذا، ديال امك العقل ديالك راه كيطير كيمشي. ها ودوك 30,000 مشاهده اللي كتجيب، انا ما عمري شفت 30,000 مشاهده و60 تعليق و60 يا ربي اعجاب. هذيك عرفتي المشاهدات ديالك من كتجي من السفارة ديال المغرب في المانيا. الحمار، الا كنتي عارفها انفردك السريب، انا كنقولها لك، انا الا ما كنتيش عارفها انا كنقولها لك، ولا كنتي عارفها راك انت غير مقطع السليب عبيد العافيه. ما لقاو ما بقاو لقاو مع من يضاربوا مع جيروم، لان بنادم ولا كيخاف، يقول لهم داك خينا كيضرب، داك خينا السليب ديال جده. لهلا يرحم بابا الكلب يجبدو من القبر ينشرو في اليوتيوب. راه ماشي كتمشي ليك، كتمشي لدوك القواويد ديال المخابرات اللي موراك. راه غنسطح شي كلب الراسه تاع يماه مع الحيط، انا كنقول لكم واضح. ف دير امك كتكمل باستا بازي وكتحك كتفرس كي الكلب كي الكلب، لان العقل راه كيمشي. كنوجه لك نصيحة في سبيل الله، قبل ما تجي تخرط على المغاربة في الانثروبولوجيا يا الكلب المجراب، سير قطع غير المخدرات، راه دمرات لبوك العقل واضح. سمحوا لي غادي نضطر ننزل نشري شي مقتنيات. Você vai deixar o carro ligado? Então, aguardo aqui. عفوا، صافي مشات الدريه، ما غننزلش انايا. فقلت لك خرجي لنا هذا كيقول لهم جيروم حمق، وجيروم كيقول لهم انا مع المخابرات د ايران ود فرنسا. انا عمري قلت لك انايا مع المخابرات ديال شي دولة؟ الحمار اللي مع المخابرات ديال شي دولة غادي يقولها لك الحمار. فانتم كتشوفوا المستوى، سبحان الله. المخابرات المغربية ما عندهاش باش تخدم الا ما خدماتش بواحد ال drogadicto ديال مو، كيفرس كيفرس كيبقى كيهضر وكيدير بحال هكا. الكلب راه ايامك معدودة. انا نقول لك هذوك الفليسات اللي كيعطيوك راه عارفين كتستعمل المخدرات وبغاو يهربوا لامك العقل وباغيين ينتحروا بك على عباد الله. انا كنقول لك، اما الانثروبولوجيا يا الكلب بعيد على دين امك. اللي كيكون قاري الانثروبولوجيا ما كيكونش كيكمي الكراك. انت ماشي وجهك ماشي وجه الكراك، وجهك وجه الباستا بازي. انا راه كنعرف المخدرات وكنعرفها مزيان. نقري لامك انا ماشي غير انثروبولوجيا، نقريك علوم العسكرية وعلوم المخابرات وعلم النفس والسوسيولوجيا والسليبولوجيا المفردوغولوجيا تاع المخابرات، نقريها لك انت يا الكيدار. يلا روح تقود عليا من هنا انت والسفاره ديال المغرب في المانيا يا الكيدار. ها وقال لهم كيخشي الهضرة لتاشفين زعما انتم، لان دابا دوك المخابرات اللي كيحركوك عارفين تاشفين، هي كيسمع سميتو تجبدات كيخرج كيتيري بالحجر. انا اولا ما كنهضرش على تاشفين، وثانيا الى تاشفين كان باقي على كدا و50 سنة عنده ولا ما عرفتش، كيطيح في هاد الفخاخ ديال المخابرات راه خصو يراجع راسو. لانه راه à force de forger on devient forgeron. واعتقد ان تاشفين دا وجاب في الايام حتى وكلا العصا من المخابرات. Alors il doit commencer à développer التقنيات ديالو في البقاء. Donc voilà، parce que المخابرات ils l'ont attaqué وغيبقاو ياتاكيو فيه الى انهم يشوفوه دوده مجبد كيفركل في الارض بحال ام 44. ولا ما عجباتوش هضرتي تقدر ما تعجبوش، ولكن هذا الواقع وهذه مصلحته. المخابرات غتبقى تضربك وتصمك فيك تاشفين تتفركل لهم في الارض وتكشكش، عاد غيبعدوا منك. Ben voilà. Alors الاخوان، سمحوا لي، عفوا. Alors الاخوان، جيت نقول لكم غير هاد الهضرة، راه دايرين حمله جايبينها في الحيوطه، الحيوطه اسم جيروم يزعج المخابرات المغربية، وتكتب غير جيروم في الحيط يجيو يضربوا عليها ويصبغوها ويجيبوا البوليس والمخابرات وال DST وال RG والسليبولوجي حتى هما. عريتكم مرضتكم، انا باقي مازال ما طلعتش معكم المستوى. ما تبقاو تخرجوا لي هاد العاهرات وهاد مدمنين المخدرات الشياطه تاع البشر، راه ما غتبدلوا والو. لان نتوما اصلا مستواكم معايا راه والو. Ben voilà، خصكم حتى نتوما تامنوا بالواقع بحال اللي قلت للمعارضين واشباه المعارضين يعودوا يامنوا حتى هما بالواقع، لان اللي كينسالخ من الواقع راه كيمشي ل l'utopie، و l'utopie او ما عرفتش كيقولوها بالعربية، التسميح. ما غاتديكم فين، ما غادي تديكم فين، كتنسالخوا من الواقع وكتبعدوا حتى على الشعب المغربي. هذا اللي جا كيقول لك المغاربة بعادين على الشعب المغربي، المغاربة يؤمنون بالبركة، هذا غتهضر معاه ديال مو شبعان مخدرات. سير سير ولدي الله يرضي عليك. الاخوان حاولوا تدعموا كيف ما كنخلي هاد او كيف ما خليت plutôt يوم امس مونيغرام، الويستر، الباي بال، اللي بغى شي طريقه اخرى يقترحها كذلك. وراهم الزمن طويل، واعدوا لهم ما تيسر. راهم غير جبناء ورعاوين وشمايت وخوافه، كدير لهم كيبداو يخرجوا لك دوك العاهرات اللي ما كيقابلوش عليهم البيران، ودوك الشباب الضائع بالمخدرات والحماق من السبيطارات كيبداو يرميوهم عليك. المخابرات المغربية ما عندهاش. اكثر من هذا الشيء. كون كان عندها كون دارتو. كيتهددوا عليا 7000 مرة في اليوم غادي نقتلوك. انا كنتسناكم. واش اللي غيقتلكم يا مفردكين السليبات؟ كيقولها لكم واخا نزين السليبات تاع المخابرات، بدلوا الاساليب وين علبوكم، راني نقريكم التخابر. اخوان، تحياتي، اعجاب وال partage والمساهمه، راه حنا محتاجينها. واضح. تحياتي والى اللقاء.